يا رسول الله يا سندي أنت المقصود ومعتمدي، يا رسول الله يا سندي أنت المقصود ومعتمدي، كل الأبواب قد غلقت أنت باب الأحد الصمد. يا رسول الله تولانا، يا رسول الله تولانا وأدخلنا لساحة مولانا، حدثنا سرا وإعلانا إياك المصدر والمدد. يا رسول الله قصدناك فقراء الفاقة طلبناك، مدد الإيجاد من يمناك، يا خير الخلق خذ بيدي. يا رسول الله محبينا ولآل البيت مودينا، ولفضل عطاك مساكينا، فاغدق علينا بعطاك رفدي. يا رسول الله محبينا، يا رسول الله محبينا ولآل البيت مودينا، ولفضل عطاك مساكينا، فاغدق بعطاك لنا رفدي. يا رسول الله فاهد بنا، والبعد حجاب يعذبنا، من أجل الله فقربنا واملأ للقلب من الرشد. من أجل الله فقربنا، من أجل الله فقربنا واملأ للقلب من الرشد. يا رسول الله يا أملي، يا أمان الخائف الوجل، اللهم صل على سيد الخلق. يا رسول الله يا أملي، يا أمان الخائف.